أول شيء لأنه ما في مكان في السعودية الناس تقدر تاخذ كلابتها له، فأي مكان الكلب يطلع له يكون ممنوع، وهذا شيء ممنوع من كذا جهة حكومية. فعشان كذا أنا قررت أجمع أصحاب الكلاب في مكان واحد بحيث إنه يستمتعون ياخذون راحتهم والكلاب تنبسط بنفس الوقت يعني. هذه القهوة فكرة جديدة مخصصة للكلاب، وما عندنا أماكن كثير زي كذا، ف كثير يعني هي مميزة بهذا الشيء، إنه الكلاب هنا يجون يتعرفون كل شيء.